السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غير إن شاء الله ركي تقلد مينيتي كل مسائل من النادر سواء كليش نديوي سيدي خليل هذا السبب مقدار إبراهيم بن الحسين بن محمد بيت طلب محمد تغرب ودنا حيانا يتباع غسلي كان 24 في صفر 1415 هجري إن وافق 3 أيام خروج 1994. بسم الله الرحمن الرحيم. إن سيدي خليل بن إسحاق خل كتاب النس نكتب الشرح النس أو نادروها دين بلفظه أو بزنات بلفظها لغير مكة كقبره عليه الصلاة والسلام فلا يلزمه شيء فيهما لا بعثه ولا زكاته بموضعه بل يمنع بعثه ولو قصد الفقراء الملازمين للقبر الشريف أو لقبر الولي لقول المدونة سوق الهدايا لغير مكة ضلال أي لما فيه من تغيير معالم الشريعة فإن عبر بغير لفظ هدي أو بدنة كلفظ بعير أو خروف فلا يبعثه بل يذبحه بموضعه وبعثه أو استصحابه من الضلال أيضا. إنا والنيشتين الهادي صلى الناس نخيشتي البزانة صلى الناس البزانة تقطر يشتي سميت الهادي نختي سميت البزانة يشتي غيان إموري كان مكة وضغيل إن إلا في الليل هادي إكرام ماني يضنين وري كان مكة يندرت يشتيت إموري كان مكة جندين يشتيت القبر المصطفى صلى الله عليه وسلم إنها نغنو سيلا زوال خشتيا أشكو يشتيت العنصان يشتيت سلها اسمتيت سلهادي إن وضغيل يشتيت إن يشتي البازانة فرحتي تيجان طرعمس يشتي تسموتي تسلهادي مثل البازانة يشتي لغير مكة يشتي تصلى فضارني موريجا مكة إن درت يشتي موريجا مكة جون ديخني يشتي تصلى فضل الهادي نخلى فضل البازانة القبر للمصطفى صلى الله عليه وسلم هنغوان النرسي لازموال خشيتيا ولا إضفارتك سوالو ورسي لازمة تسلسي الصافد ولا إلا لازم تدسي غسخ الموضع الناس يسين من عائنة تسلسي الصخر مقار سلسي قصاد غار الفقراء للانين خزار القبر المصطفى صلى الله عليه وسلم الشريف نخوينا اللانين خزار القبر الوالي أشكو إني إلا المزونة سوق الهزايا لغير مكة ضلال. إن الإمام مالك النقلاي نسوق الهزايا نسوق نجسنين نغرس كلام ما نوري جين مكة هنين غي كان نوري عزيز أشكو غي كان نيجاين تجلس إيجا الضلال إيجا البدعة أشكو إفغن غي كان هو تبدل نار التغيير يقتاد الحدود الشريعة الإسلام هي إن الشرح والنيشتين كلاو علوش نخكرا يزيمر يسموت سلهادي يسموت سلهادي موريجا مكة إكرام من يظن بغير مكة زول زيني خينا ستي خل هذه المدينة نخينا كلا في الليل بازانا إلى مكان فلاني وريجا مكة هنين اللي خني ستي صلاح للهادي نخل بازانا هنورتي ظفر والو ولا إلا زمس والو ستيان والو أو غير كذا يقال الحكم الحيوان نات ستي تتقين لهذه صلاح للهادي تسلم أنتني الله لهذه ستي صلاح للهادي ما وريجي مكة أو هنين ناية ولكي يسي لازم والو يمنع أتساوي تسغين لوريجا مكة يمنع يقصيص الصاف يمنع هذا الصغص حتى في الموضع عنك من هذا الصغص حتى في الموضع عنك أما إن يختسيتي صغيان نصلح دوري كين لهذه ستي صغيان تغرسيات إيماني أوريجين مكة ستي مشو ستي صلح الله هذه سميت نسنيت جون تختني صغير إلا في اللي ربي تبارك وتعالى أو علوش نخلا في اللي ربي يزمر نخلا في اللي ربي أرعى هذا سنغرس خزار الوالي فلاني نخل مدينة نخا أو يغدين غي كان أسنيت سميت صلاف الناس علوشار نخي زمراد نخل عماد ستي اختي المكان فلاني وريجا مكة إنا وهن غيان اللي ستي ربي يضفاك يلازميك مشي لي حرماك أتصرف تصغين ولا أتسس سويت مزا هي إن هذا سكت غرس تدخل الموضع عنك نيت شين تدراوش الموضع عنك هانا تتصرفت في المكان النوري جنب مكة نخد سويت هذا سنت غرس صغين هان الضلال تجليت أخي كان مقار سيس ورتقصد تبدا الفقراء للاني خزار الوالي نخل الفقراء للاني خزار السيد هاني ورات الصف
هذا سوق هذا واتيتي الصفد هذا سي غير سوق كان خل محل النسنيت وكان يصدق تدراوش الموضوع على الناس وكان يعدلك حتى السنيس تدراوش الموضوع عنك اللي بدات الناس نتفيا هاني جوج غير علوش غير سيتي موريجانا مكة سيتي تصلى في الناس إنك وهان هذا سكتغرس خل الموضوع عنك حتى تدراوش تشين حتى يعدل هذا سنتفتي فيا ونشكنا يسوا علوش اللي تيديت سكتاش نتفيا هاني يعدل أما الصافت ولا أديت السمون زار السيد ورجال مكة ولا حتى تفيا إنها نوري عديل أو غير كذغير أي قال مشهور يقول قوال يقول العلماء اللي تنانين عن كذا التجار كذا قال المذهب المزونة الإمام مالك والناس يتفسون هني فساس المأصل قولي قال مشهور وأن يتفسون سويسي عديل أي يوميان غير سنة يستي زار السيد هني فساس القولي قال وادي ضعفن اللي القول ضعفن اللي سنا العالم اللي مش شهاب القلم اللي قال مشهور ثاني قواني يقول الفقهاء اللي سيسو مزنين يواجب فيهم أي تفسوس القول قال مشهور هذا إن التسوقي اللي قال الشارح من سيدي خليل إن هذول التسويان أبلاس الأقوال القوانين زويت قانين المشهور أما الأقوال ضعفنين نخويت قانين الشاب شدانين وذ قانين الشد دروسنين هو يجوز أسسني التسويان ولا أسسني التحكام وكان هاتي القولات اللي قال مشهور أفيك سيدي الحسن مبارك واسمو الدين تابع عقيل انت ناس باهرة إيميل خلفا بن النادر اللي غيتشرح الناس من سيدي محمد وعلي أوزان إنا وأن إنان كيخيي قال حالك ذات كذا هني الله في اللي كذا نطعم نخلي زام يدراوش نخلي محضرنا مثلا إنا كيخني عين مقاز خنيت يخي عين دراوش نخلي محضرنا عين خنيت الناس أو هني في كاسنيت يخنوري عين هنو الناموس كيف كيخدراوش نخي محضر الناموس كيف كيعطيني كفاس اما يخينا كيخيي قال حال ذات لا في اللي تغرسي يدراوش نخي محضر ان هاني حرام اتمتي تغرسيان الدراوش نتمازير نخي محضر نتمازير مقاري سما محضر ندراوش مقاري سما وين برا كفاس تغرسي هذا سني سيرتيفيا ونشكنا ينوخوا علوش نختي اما كيخي قال حالك ذات كذا لا فلاس تغرسي السيد فلاني عند لازميز كيخيوقع غيان اللي يشرب مشي حرماس هذا سنجي سيغريس ولا سطيتي الصافد ولا سيفيانس مقارين وثروانس وينا نخوانا إلا نخدار السيد أشهو يحرم غي كنين إلى غير مكة بلا أزا سيغر سقدين نخيلا يفكتي المساكين نخاسني في كلمة النسخ فيا مقاتياد اللي يعين جنزينا إزين مراد وكان ينولا جنس السيد الوالي وكان هاني حرمك كيسي الشمتان ولا تعلق الناس أبلاك يختار اللي نواخ الأول اللي يختي سيدي وكان يشارن سيدي الحسن القولان يضعفن يشارن القولان اللي يضعفن وقيل أبصر سيطعم وأن إنوا اختار الوالي نخوينا لاني نختار الوالي إنا يضعفين القولان سولين ولا خسيان مدن إذا من نوان إذا من ورقشنين بلا الشرط الاتفاق يقول إنا أرجو إلا ما يغرسن المصطفى صلى الله عليه وسلم الصحابة الأولياء اللي خسوا الدل اللي خسوا الحيان قبل التسقيس إما تزاتي قراني اللي خمودن إن الفساق نلينس بلجن كيتسال غيان جن الشهلة جهنين أي رحم ربي إن سيدي العرب وجوز إن ينمازو منخ إن ناس وين تسلاني الخزيات نتمكد يا تكليز وين ذاك نتي غرسي وين نكنيو نتني نكني كدوني وين تغرسي إن يا سنين نكنو راه قتل الخزان يا شيخ نسي ذامن إن يغزال إن رحم ربي أما إن أذاوين تيخسي نخسي فيا ما تشتان خزان الوالي حسن نقيس وتيد لي 60 ولا والو وتيتين ولا والو بلا ولا نواني زمن ولا والو هاني غيكان نجوزي عدو الكيسي دا والو غيكان رزاوين تيفيا ماجتان خمامو كيس قريس اختيسي اللي 60 ولا والو اني علاش تتاوني خرب زور خدا الوالي غاسني كيس شينيس اطعام كيس او ان غيكا ديان غيكا او ان غيكا زيكا الحكم انت غرسيوين ناس تيان ايماني ولي كان مكه اما ان غاين غرسيوين الصدقه كل الصالحين انها نار فرن الناس نوانا يصدقن خسر وانس نخل غاية زعما وانا موت نوسي صدقتان تياتين وانا إنوا يويتيس وانا موت نوات صدقتان وريجانتي غاسي خسر والوالي ولا بغاية سر ونس يويتيس خسر والوالي نخوينا ذا سلاني نخسر الوالي أو يخينا الوالي النواه يفكت يدراوش
إن إخينا غواز غير نكي تغسي الوالية كيش نوخ إن هي ستيف كي دراوش أشكون الميز ولا خي تملاك الميت ولا خي تملاك فدت واش يحرم كيسيش هو كله إيوالي ونزغيل عن سيدي الحسون بان واسمو الديز أتنينان خلباب النادر هو هي أيتينيان ممكن يقال لها أنه الجيس بلا الخير وأن لا تقبلي قبليس وأنه لا تقبلي الأهلا إن ربي تبارك وتعالى في القرآن العظيم وقول الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها إن ربي تبارك وتعالى أحبب النبي صلى الله عليه وسلم يا محمد ميدن هان غاية اللي زيقوز خذ ربي تبارك وتعالى هان تنيجا الحق اللي فولي لك يجلش نتنيجا الصح وكان الناس تسلو مني صح ياس الخير والناس تسلو كفر هان جهنم اسم زياس ركيسي فرا غم كان وانا يقبل الحق وانا تولي يقبل غاية في الناس سيدي نحمزوا عليه أوزار خناض منز ترحم ربي إن يات الحق وانا خلا الخير قبلتي يعني جهني كافر الجت يا ذي بليسي وكذلك بدرزها سيدي الحسون بارك واسمو التيزتي غير سيوينات خيال المكان يضنين خزاري اللي خلنا سيدي محمد وعلي خناض منز تخسين واسن عرفة البزعاية يايه خل بلاد خدتينين تو في الضحي يدخلوا جوري إن سيدي الحس ولا تيخكناني إلا قلت لاجر وري لا إن خدارنا بيصوص لنا ولا زال الله صحابة فلاش نرضو ربي ورداسني لا بلا سين لا عيود لا عيد رمضان لا عيد نتفيا ولا كرا كانتي غاسي خيل لا لاجر بلا الفطر التيجان زعما تيغسل العيد مقورن الهازيخ الحيش تيغسل ورا وتيغسل السبع وإذا إلا نقدر الله صحابة الباقي انت خسيوين كيخكيسا رانا كيخكيس راه لاجر زون زين تنزل الاشياء كله إن يتوقرها يحرمين اللي في علان الصوبيان يحرمين اللي في علان نخدر الاشياء يغدينتي فيا كذرام مقاردين سالوان الشيخ نخل حباب نخد دراوش إن تجوز تفيا اللي الشناخي لا لاجر زقل نور زي زامن ركاذين هذا كنا نيت العلم يزيد الخوا والنسينا تقوان كياني فهمني كسود نربي يشجعوا إلا ما يغرسن في النبي صلى الله عليه وسلم الأصحاب الأولياء اللي حيان فوتني قد ربي قبل تيس ما تجازي القرآن يشوفني اللي خمودن اللي حيان يروئين وسبعا بلا الشيطان الهوى نسن يزيد سيدي الحسوت مديز خوا والنسينا هاتي إن سيدي خليل تشوكرها العاثرة ليجن العاثرة اشتيان تيت تخسي على شيء اللي قرصن الكفار خرق خويون راجب فوض نصلح الأموال نسن هو إن هو فلاسين النبي صلى الله عليه وسلم الناس أسوتنيس ذكرى ميقاش نيتلوك نقول يسغي كان الخيرين ولا الشر ربي كتنيا كان كل شيء اختارنا ربي تبارك وتعالى زعما وانا يرى الخير يدعو ربي هذا السيف هانت هذا السيف وانا يعصام عند ربي تبارك وتعالى على التعاقب وكان يسمع أسيتياز التيجان نادر هاتي اللي بطاقة الأنواع إلا أسيتي أعدلني فولكي يقل منزوبة التعمى ديالي سيتيز التيجان جو سيتي اللي خطر معاه بلا رجور قلت سيتيز فكرة ما كيس قيت خضار ربي بلا رجور طاعتنا ربي كيس قصد نغسلش تشكرت كران النعم الناس في الله نعم ربي تبارك وتعالى زنت غير تودنت يا اللي إني عفو ياك ربي يعفو ياك ربي كران طبقت ما دون ثاني نخي عفاني وانا ياك يا كرا نخي ياك يرزق ربي تبارك وتعالى كرا يويك نخسى مغاتي نخي يرزق ربي تمغاتي يصلحن وكانت فرحت وكانت ستي تطازمت يواس نخوان يواس نخت ستي تتصدق كذا نخكات ستي تغاين بلايا بقطوط نت ولا تشيت ولا والو او عندنا ستي يعني قال منجوب انت انا فلكين ان فلا ست قداميان او ارسي ستي وكان يني ستي عكوزان هاتيني لازم تتشكر حسين رازس فلاس يخلص ربي تبارك وتعالى الخير ان ربي تبارك وتعالى وما انفقتم من شيء وما انفقتم من نفقه او نذرتم من نذر فان الله يعلمه ان سيد ربي تبارك وتعالى اينه كانت حكام زينات نفقن في ربي هاتي ربي على المسريس يطلع فلاس والفلاس يخفى انا راه الفلاس يفكر ربي الخير اينه كانت 60 أينه كان 60 فربي أو تكنز عن ربي تبارك وتعالى رجعون في التي جزا سراجر الخير أما ويسيل لنوع وستي يتجاوكر هانتا تشكاتي ستيان يقال مكروه متيجان يقال مكروه أي تعمزيان النذران التشتي ولكن وانا الجورين يعمزي ستي اللي توكرهان حسين لازم تشكل غاية اللي ستي قريب توكرها التيجان النذر جو ستي ناخذ معاه ذاك في التي يفكر بك رياضنين زون صغير يخاك يا كرا وما دون ذاك يا كرا نيسي خيو كان يعفر بي وما دون هذا هني لا في الا في اللي اتصدق كذا نيسي خيو كان يزق ربي كذا انا ستي غير ربي اتصدق هذه نار كذا او ان ستي غير يتوفرها ان في الله ست قدامي انا ستي ذاتين در اشكو تنفلتا يا نخني فق هي ولا تصدق بلي خاك جواري في ربي بدلت ستي هي غير نوصل هي الصدقه
وشولي غير طاعة ربي، ولكن يخصك قاوريت ستي سنة وستي هي اللي قال المعلق هني لازمك كي خاكي في ربي غاية اللي تتشرب او يخاك تولي في ربي غاية اللي تتشرب هنو لكي لازم ياس هو يتوكل على النادرات مع اللي يتوكل على النادرات اشكو النادرات جد غير خني تخيل في ربي كرايوي كان في الاخرى رزق خدات كذا إنك النادرات غير يتوكلها ماشي خصك قاول ستي في ربي غاية اللي يصدر هاني لازمك النادرات كيسو فوز، ولكن يتوكلها الفلاسي تقدم يندور جوار اشكو ان ياك ولا دياوي ابنازم اين يا سوري قدر ربي ولا لا داس النيرار ولا لا فلاسي دفعه اين فلاسي قدر ربي غاية ان في سيدنا عبد الله بن عمر فلاسي قدر ربي في الحديث البخاري ولا غيرنس نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النذر وقال انه لا يرد شيئا ولكنه يستخرج به من البخيل. ان ابن عمر فلاسي قدر ربي انهى النبي صلى الله عليه وسلم في النذر فوسيتياد اللي خشت يخاكي في ربي كذا راه تصدقت كذا إنها فلاس النبي صلى الله عليه وسلم إنها نور النيران والو يسخط كاساسي الطير بالصدقة خبنا نايا اللي كان الشحيح يجا كماس وريف كابلا يخريوي وريف تاوسا بلا خلاف فلاس يغوي كذا يدي وكان يدي كيس ربي تبارك وتعالى الصدقة يا نستمع ما يقايد وكان ولا تزيد ليفك ولا اللي صدق أبلاس غير كان. وكذلك الله الحديث يا ابني روانتي تسموس الكتب الحديث البخاري عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان النذر لا يقرب من ابن ادم شيئا لم يكن الله قدره له ولكن النذر يوافق القدر فيخرج بذلك من البخل ما لم يكن البخل يريد ان يخرجه. ان النبي صلى الله عليه وسلم في الحديثات عن النذر والغد يسقر بي وش ندم والو اين يدلي ويقدر بي بنادم هنو هذا ستي ياوي ستي ولا ستي ياوي النذر مقاري ستي اين ستي إيساكا إتنوفق ستيان إمي قير نتغير لي نسياد لي يسقرب ربي تبارك وتعالى هذا السيفك وكان يفقد خل البخيل سنادرات غير لي وريات لي في البخيل مع لا ديج دولا ستير وهي أي اللي يقدر ربي في بنادم هذا السيف خاطين فلاسي دفعة هذا السيف وكان يقرب غاية لا يوقع بنادم اللي يقدر رب هذا السيف أو اللي كان الشحيح ابن كماس سنيتي قند غاية التديلكم وكان يشتي إندر كا تيختي نيتي مع ليش نيتي اللي يا ربي أو هي النذران إشكاي الوفاق غاي اللي يقدر ربي تبارك وتعالى إذا تقيس ربي غاي اللي ورايا ليف يربي أبلس كان هي النادر ولا تسحر بنادم أين نفلس يقوب نخضر ربي ولا نفلس يسبعد أين نفلس يحرم نخضر ربي تبارك وتعالى مش شيخ يقولي شتيت هني لازم أجيش يفوق إلا في الحديث إسحاق رواه أبو داود الترمذي أتت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني نذرت أن أضرب على رأسك بالجف قال أوفي بنذرك قالت إني نذرت أن أنحر بمكان كذا وكذا قال لصنم قالت لا قال لوثن قالت لا قال أوفي بنذرك. النبي صلى الله عليه وسلم إذا ينظر سدارية الغزوة سدارية الجهاد اللي خدكيس يراجع خذا الجهاد خدكيس يوضع بخير لكن مسين يتمغارت قال يتسويا نيا ساعتي ستيخ ني غير كيدي الصدر ربي تبارك وتعالى خدها الجهاد يسلمك يصلح ستي غاد كتخلون تاكوال خيقو قلالني خيقو قلالني إن يسن النبي صلى الله عليه وسلم أول غديش ستي تغيكان أول تشكريت تفو تقيس يغديش ستي تو إن يسعاد ستي غيكان ني غير كيدو الصدر ربي بخير يسلمك راه كتاكوال خيقو قلالني بوغايوني أو يشكوس المصطفى صلى الله عليه وسلم تبدي تمغات تنخل قدام من سوق أنا كتالون تاكوال خيدي قلال المصطفى زعما سلي خليك شما ابو بكر وكان تشوكان تكاتب وتسوجا سلي خنزا غيكم سيدنا عمر بن الخطاب هو سيدنا عمر بن الخطاب تملي خليك شنت تسلم النبي صلى الله عليه وسلم تزارت انه كانت مغاتان تزار انه كان سيدنا عمر يكشمن سلي خنيت تلوح حتى اللون الليل تلوح حتى تخوات تشكوش في اللاس تشكوش في اللون تقصد سيدنا عمر يسول النبي صلى الله عليه وسلم ان سيدنا عمر اني لا احسب الشيطان يفرق منك يا عمر ان يسحق الشيطان يشتيك صدى عمر اريد تروالي خكنياني تنايا صدقت مغاتان هاتي شي خنغرسخ المكان فلاني يورع الناس النبي صلى الله عليه وسلم المكان يسكيش الا كرام الصنم يتوعبين بلا مربيه ان يشوهو الصنم يتكرم الصوت نتعبان الجهلاء ان يسكيش الا كرام الوثن يتوعبين ان يشوهو الوثن يقط الصوت وزرو نخ الصوت والشور نخ الغايب اينه كان تعبان يد الجهلاء بغير مربيات يقط الصنم يقط الوثن يقط الطاغوت اينه كان اعتقد الجهلاء يسخ اشكال أين وليسك ربي هنغنى جان الصنم أو أين ياسن النبي صلى الله عليه وسلم أو اللي يخجيس الله صنم ولا أو تغرس نجيس اللي اختسيتيت أما ويسكر الأنواع وستي إيجاد النادر ولا معصيت
النوعان وشتي المعصيت هانت تحرم يحرم يشتي المعصيت يعصر به اللي جالقن وكان وانا يشتي المعصيت يعصر به هاني واجب فلاس هذول يعصر به تبارك وتعالى وكان هان والفلاس الا والو ولا اغتفار تقيس والو ورتقيس ضفار الكفار نتقليس لكن في الجمهور افريقيا الجمهور ولا المالكيه ولا الشافعي اشكون نادرا ورين عقد اشكو ان امنا عائشه فالله سيرضي ربي ان النبي صلى الله عليه وسلم من نذر ان يطيع الله فليطيعه ومن نذر ان يعصيه فلا يعصيه ان النبي صلى الله عليه وسلم وانا يشتنا يدعو ربي تبارك وتعالى او يدعو زعما وانا يشتنا يشكل ما يفلكين يفوقيس يشكل اللي يشتي فلكين اما وانا يشتنا يعصو ربي او هنا الطول يعصو وكانوا لي الناس لازم يقيسوا الكفار تقول والو يعني ذاك عمران بن حسين فلا سيرضي ربي ان النبي صلى الله عليه وسلم لا وفاء لنذر في معصيه ولا فيما لا يملك العبد إن وانا يشتين المعصيت أو كيسور يوفو ولا يشتين المعصيت أن يشتين وكان وتخيلنا ولا يبدل كيسي لازم الكفار نتقليز هي أو تقيسي لازم ياز يقول يعصى ربي وكان جاوبا في الحديث اللي نان لازم الكفار نتقليد نان الحديثا ورتكم الدرجة الحديث نمان عائشة الحديث من عمران هي وانا يشتين يعصى ربي أني والفلوس هذول يعصى ربي وكان الستيان تقيسي لازم والو ولا نتقيسي الكفار ولا والو الحنفية الإمام أحمد نان لازم تقيسي الكفار نتقليد وكان يسمى التفصيل الغايات كله يجاسيس يختشي التطارع نخافو ناس نخيجهم الازكين الهازي ستي تسغيتان الهازي مكة هان الى زميك هتسس الصفت الى زميك هتسصفت مكة يخولي مكينات تلكمن السنة تنغيد صرف الثمان الناس نسمكة السس نصرين خمكة سيغرسيان غين خمكة أكيستي وغريس يغدلك سوز نخماوري كانت يغرسي أتسيتي سايقل هازي مكة هان رات تسنز لك شو تنغيد صرف الثمان الناس سمكة أسرس نصرين تيغرسي أشكون تيغرسي كي قال لهذه مكة وتقال الحوايج أما اختيتي لهذه إكراياتنا بغير مكة جنت ستي صارع من خافوا ناس نخيزيم أي كل هذه السيد فلاني نروح قبر فلاني هان ورقيشي لازم والو ولا تسساويس ولا تصرف تسريس يحرمس تسساويس ولا أكسس ولا أكسس ولا أجلس تغرس خلموض عنك والو يغد لهذه أشتنيز مقار تقصد غير الفقراء نزار السيد ولا الفقراء من يظنين أشكول هذه اللفظ لهذه وين مكاكية أما يختي تغرسي يربي تبارك وتعالى أدس نتغرس خزار السيد فلاني نخزار القبر فلاني هان تغرسيان لازميك شكون ربي أموت ستيت باش يحرمك اش تساوي زال القبر الوالي ولا زال القبر من السيد هذا تغرس تقرمود عنك ستيتي دراوش ولا ستيتي دراوش ولا تساوي تزار السيد ولا زال القبر مقاريا اللي تسنويت غير وين لا نخزار القبر السيد ولا حتى سيفيان ولا تصفت زال القبر هذا تغرس سوق نخلمود عنك شنتي دراوش يني حرمك كيش بلي اختيار اللي تنواز اللي اختيتي لنا القولات اي المشهور يجاز القول اللي قواني يقول الفقهاء اللي السنين لنا الا يقول التوروات في الامام مالك خلمو دوانا القولان ارسي تفتو العالم اللي يسمى شهاب رحمه الله القولان لنا راني تساوي تغرسي زار القبر السيد تغرس كيز طعمت ساس المساكين اشكو ان لي طعام اي طعام يعني دراوش خلما يخلمود عنا كلان كان تعرفني ثيان اشكو الا الحديث من نظر ان يطيع الله فليطيعه ولكن قال المشهور القول اللي جوان اما هو غير القول غير القران قال المقابل المشهور وكان التجار بسوره تساوي تغرسي نفسيتيز زار السيد اما وانا يقاورن يسكر الحرام يا تسريز يغرس النقيس نان عن الحرام يسكريز يبقى ووارخ فيا تغرسيان يسكر الحلال تقال قبل الحرام الناس يدير حسن بارك كيخو كان فلاس بدرن بسم الله بسم ربي قال هذا رسم هنور تحريم مشين الفعل منها فلا الشرع السوقيان اللي سوق تخسينا غير نغرسن انها فلا الشرع ان سيدي احمد وسليمان في خوري فهم ولا يغرسن جندي بدر فلاس اللي اسم الشيخ نخيب نائسي الى الشيخ كراغ الامور ربي عند حرص فيا يعني قالنا بسم الله سوري كفر سوقتين سوقتين اللي جهاز وسوري عمر زاد وصيل عمل زار غين بلا الجهالة إن الترديري أريد الرأي خدام ميت الزور خدام الوالي هذا سدعوني صلح ميز المغفرة دعوني قويان دعوني مسلم كله أريد الرأي خنيتي وين عكو ذلك لا أنت غرسي أنا مكة غير نشتان في قويان نسنت المساكين بلا 60 تابلي ولا عينت هاني
اريد الراي خدام ميتن الرجل نخدر كرا الوالي اداش زعون صرح من زعون المغفره زعوني قويان زعوني مسلم كله اريد الراي خليتي ونعكو زان كلام تغسير انا ما تغنشتان في قويان نسل المساكين بلا ستين تيسيد لي ولا عينتي هنينا يدهن يشاف اريد الراي كان اما وانا ستين السيد كرايا بني بغاية غرسي وانا ستين كرايا بني الوالي بغاية غرسي جندنا ستي خير ربي تبارك وتعالى اذنان نخدش التون نخلع عبرة تمزين ستي خنا تجي نسقسي الوالي فلاني إن الفقراء اللي لازم ينزل المحل الوالي أي قصاد صغيان اللي شتيه استسمعون هاني والي فلاس هذا سنتي الصافي هذا سنتي الصافي يغديش إنا نواخ لا جرنس الوالي نخو كوني نواخ كاز ولا كاز هاني أي صدق غايان خل محلنا كيرا لكن غير الناس يدي الدزيلي إن ذا وانا يشتيني الشمع نخزيز الوالي التسرع غنخي قل قبر الناس نور سيد فارين ولا إلى جمس التسرسي الصافي أشكو إني حرم التسرع غنمت مع الزيت قل قبور يحرم من غيتان يشكو إلا يشتل في المال أبلا إخغني إلا كلام ما السيسيس نفعون كلام ما السيسيس نفعون يظن أو هل نخغني إلا ما السيسيس نفعون هل يعني التسرسي الصافي وكذلك إن يحرم ما يشتي أيام الذهب نخل نقرز نخمتني رواسن أساس تزوق من الباب الوالي نختابو نخسق في المسجد أشكو إيجا كان إلا يستل في المال أي توضيع المالان غير اللي خوت الله حتى نفعت التونس ولا اللي خز يعدليني باب الناس اللي زياد لي تسي الصافن يعدلاس يعدلي باب الناس نخواننا يكوسن باب الناس يعدلاس كيف يرجع يا ويس يخوي توسل باب الناس متيجان يقول صندوق المال مسلمين أو آيات ما الخيرات كله غير اللي متسفلين عن سيدي خليل بن إسحاق الشارع الناس الدرزيلية الدسوقي أختي تقول له لقخ سيدي الحسن مبارك إذا انتان أخذت نقال بالشروحات الناس كله ضل ربي يسمى التوفيق الهديد ولا يسمح عن الخير في ربي تبارك وتعالى والنار التشكال عن في ربي تبارك وتعالى الكار بالخير بسم الله الرحمن الرحيم أنما تسكر الموعظة إن ربي تبارك وتعالى خلق القرآن العظيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب